طلبة، نتمنى تكونوا مزيان ان شاء الله والاحوال ديالكم تكون كلها بخير. مهم هنايا غادي في هذا الفيديو غادي نكملوا الغيزي ديال لابارتي الثانيه من الشابيتر الرابع ديال الغاميتوجينيز اللي هي لوفوجينيز. وكما قسمت سبرماتوجينيز على دو فيديو، البارتي الاولى حتى هاد لابارتي قسمتها على زوج فيديوهات. وقفت من في الفيديو الاول اللي داز في لا فاز دو ماتيراسيون. نوقف بدينا في ديال الاخر نتاع لوفوجينيز ووقفنا في لا فاز دو ماتيراسيون. alors entre la puberté et le ménopause, au moment de l'ovulation, on a un cycle ovarien. هنايا كنعرفوا ان l'ovulation اللي هي الاباضه كتبدا من لا بيبرتي وكتسالى في المينوبوز. المينوبوز بالنسبه الناس اللي غادي يفهموها باللغه العربيه راه هي سن الياس. فهاد المرحله اللي من لا بيبرتي المينوبوز كيكون عندنا واحد سيكل اوفاريان، اولا نقدروا نقولوا عليها دوره المبيض. فهاد دوره المبيض هادي كيكون عندنا لوفوسيت 1 عندها 2 كي اد 2 زين كروموزوم و 4 كي اد ان. كتضاعف لا دي ان ديالها من 2 كي اد ان ل 4 كي اد ان. Et had l'ovocyte achève la première division et donne un ovocyte 2 qui a un N chromosome et 2 Q ADN. Alors هاد l'ovocyte هادي كتضاعف، كتخلي الان ديالها ترونكيل، كتخلي زوج الان ديالها ترونكيل، حيتاش اصلا ما نقدروش نقولوا انها ثلاثيه الصيغه الصبغيه اولا شي حاجه بحال حنايا عندنايا احاديه الصبغيه الصيغه الصبغيه ثنائيه الصيغه الصبغيه. ولكن كتضاعف لا كونتيتي ديال لا دي ان ديالها، ما كتقتصرش غير على زوج كيو اد ان، وانما كتضاعفها ل 4 كيو اد ان باش فاش تحول لوفوسيت زوج ودير الانقسام الاختزالي ديالها ودوز لوفوسيت زوج، كترجع عندها ان كروموزوم ولكن كتبقى عندها زوج كيو اد ان. غادي نشوفوا علاش تبقى عندها جوج كيو اد ان افيك ان ايميسيون دان بروميير جلوبول بولير. يعني كتنتج لينا على هاد التحول من لوفوسيت 1 لوفوسيت زوج كيكون معها التحرير ديال واحد البروميير جلوبول بولير اولا جسم قطبي اولي. Cette division est inégale car l'ovocyte 2 garde la totalité de cytoplasme. يعني أن التحول من لوفوسيت 1 هاد ديفيزيون اللي كدير لوفوسيت 1 باش تعطينا اوفوسيت زوج كيكون غير تام كيكون غير تام حيتاش لوفوسيت زوج كتبقى محافظه على السيتوبلازم كامل. La deuxième après la transformation de l'ovocyte 1 à l'ovocyte 2, la deuxième division de méiose commence. Mais le processus se bloque encore une fois en métaphase de deuxième division. Ça va nous donner un méiose incomplète. Et il est conditionné par la survenue au nom de la fécondation. يعني أنها من بعد ما كتحول لينا لوفوسيت 1 لوفوسيت زوج، هاد لوفوسيت زوج حتى هي كدير الانقسامات ديالها، كدير الانقسام ديال الميوز، ولكن هاد العمليه ديال هاد الانقسام هذا حتى هي كتبلوكا. كما تبلوكا الانقسام الاختزالي ديال لوفوسيت 1 تبلوكا في البروفاز واحد، حتى الميوز ديال لوفوسيت زوج غادي تبلوكا ولكن في الميتافاز ماشي في البروفاز، غادي تبلوكا في الميتافاز وكينتج لنا عليه واحد انقسام اختزالي غير كامل. وهاد الانقسام الاختزالي الثاني هاد لا دوزيام ديفيزيون دو ميوز كيكون مشروط بوجود او غياب لا فيكونداسيون اي الاخصاب. غادي نشوفوا الحاله ديال غياب الاخصاب، غياب لا فيكونداسيون. En absence de fécondation, l'ovocyte 2 reste à ce stade de la méiose et dégénère ensuite rapidement. يعني فاش بويضة زوج كتبقى مبلوكيا لواحد المدة من الزمن وما كيحدثش، ما كيوقعش لنا الاخصاب، ما كتوقعش عندنا فيكونداسيون، البويضة
زوج كتبقى على هاد الحالة، كتبقى مبلوكية يعني حتى كدوز ديك المدة المحددة باش اللي يعني في الا وقع فيها الاخصابية هذيك ما وقعش انها البيضة من بعدها غادي تموت، يعني غادي تدهور وتتلاشى. وفاش كتكون عندنا لا fécondation s'il y a une fécondation l'ovocyte الزوج achèvera sa maturation et transformera en ovule mûr avec émission de deuxième globule polaire. يعني انه في الحالة ديال لا fécondation لوفوسيت زوج كتكمل النضج ديالها عادي، وابخي كتحول لينا لواحد البيضة او لواحد لوفيل ميغ، يعني بيضة ناضجة مع هذا التحول هذا كيكون عندنا واحد الانبعاث ديال الجسم قطبي ثاني دوزيام جلوبيل بولير، كما من اوفوسيت واحد لاوفوسيت زوج عطاتنا ايميسيون دو بروميير جلوبيل بولير. هنايا من اوفوسيت دو الاوفول ميغ دوزيام كتكون عندنا ايميسيون دو دوزيام جلوبيل بولير. وهاد لا فاز ديال الماتوراسيون اللي مسوحنا كنهضروا عليها كتكون اسوسيي مرتبطه مع لا فوليكيلوجينيز اللي هي كنعنيو بها انها كتكون عندها علاقه بتكون الجريبات. وغادي نمشيو نشوفو قبل ما ندوزو نشرحو هاد لا فوليكيلوجينيز واحد لا فيغور 11 في لاباج 21 اللي كتريزومي لينا تو لي فاز دو لا ديفيرونت فاز دو لوفوجينيز. المهم كنبداو بان نوفوغوني في لا فاز دو مولتيبليكاسيون، كنبداو بان نوفوغوني كيفير les divisions de mitose, et cette ovogonie il a un deuxième chromosome, 46 chromosomes et 2 QADN. كدير لنا la première division de mitose. Après chaque ovogonie fille nous donnera 4 يعني كل وحده كتعطينا زوج بحال لي سيلول. ها حنا ناخذ مثال ان هذه ان سيلول مير faire le mitose dans deux cellules fils et chaque cellule fille va nous donner deux autres cellules. Ça veut dire qu'à partir d'une cellule mère on va obtenir 4 cellules filles. هنايا هاد الحالة هادي الفوغوني كتكون عاد في ليطا ديال لومبريون في مرحلة الجنين. فاش كنتحولو ابخي غادي تنتقل لافاز داكرواسمون. هاد الفوغوني في غادي تحول لينا الاوفوسيت 1 في لافاز داكرواسمون اي ليطا ديال لا نيسونس. هنا كيكون عندنا لا نيسونس فاش كنحصلو على اوفوسيت 1. هاد الاوفوسيت 1 كدير دوبلاج ديال لا كونتيتي ديال لا دي ان، ما كتكتفيش غير بهاد 2 كي ا دي ان اللي عندنا فاش بدينا مع لوفوغوني، وانما كدير لها المضاعفه باش ترجعها 4 كي ا دي ان، وكتحافظ على 2 كروموزوم ديالها. وكتدخل من بعدها هاد لوفوسيت 1 هادي كتدخل في البروميير ديفيزيون دو ميوز باش تعطينا ان نوفوسيت 2، تنتج علينا ان نوفوسيت 2 et un globule polaire 1. Un globule polaire 1 لوفوسيت زوج هادي كيكونوا عندها 2 كي ا دي ان، يعني لوفوسيت 1 كدير لا ديفيزيون يعني الانقسام. مادام غادي تنقسم يعني كلشي غادي ينقسم، يعني هادي غتختزل وهادي غتختزل، غترجع عندها ان كروموزوم و 2 كي ا دي ان. هاد الشيء علاش دارت المضاعفه باش تقدر تحافظ على 2 كي ا دي ان بالنسبه لوفوسيت 2، حيت حتى هي غادي دير الانقسام باش تعطينا اوفول. المهم مازال ما نسبقوش الاحداث. المهم من بعد ما كدير لوفوسيت ان لا بروميير ديفيزيون ديالها كينتج لينا عليها لوفوسيت 2 اللي عندها ان كروموزوم و 2 كي ا دي ان و ان جلوبول بولير اللي عنده حتى هو ان كروموزوم و 2 كي ا دي ان. هنايا في هاد ليطا هادي لوفوسيت زوج كتكون جاهزه باش دير لا فيكونداسيون. فاش كدير لا فيكونداسيون كتدخل في لا دوزيام ديفيزيون دو ميوز، حتى هي هاد لافوسيت زوج حتى هي كدير الديفيزيون دو ميوز الخاص بها باش تنتج عليها واحد لوفول اللي عندها ان كروموزوم اي ان كي ا دي ان
واحد دوزيام جلوبيل بولار. كما كتشوفوا معايا هنايا ان هاد لوفول عندها ان كيو ا دي ان. هذا هو الهدف من كون ان لوفوسيت 1 دوبلات، دارت الدوبلاج ديال لا دي ان ديالها ل 4 كيو، حيتاش هي بداتها لوفوسيت غتنقسم، يعني خاص تخلي لهادي باش تنقسم حتى هي، يعني خلات لها 2 كيو ا دي ان باش ملي تنقسم هاد لوفوسيت 2 حتى هي تلقى ما تختازل، يعني تلقى هاد الزوج باش تختازلها وتخلي تقدر تخلي غير 1 كيو ا دي ان وتحافظ بطبيعة الحال حتى هي على ان كروموزوم ديالها. وهاد الدوزيام جلوبيل بولار هنايا اللي ناتج عندنا هنايا على لا دوزيام ديفيزيون دو ميوز شي لوفوسيت 2 راه لا علاقة عنده مع هاد الجلوبيل بولار واحد. هذا نتج لينا على بروميير ديفيزيون ديال اوفوسيت 1 وهذا نتج لينا على في دوزيام ديفيزيون دو ميوز دوفوسيت 2. عندنا لا فاز دو ملتيبليكاسيون لا فاز دو كروازمون كيكونوا افون لا بوبرتي، يعني كما كنشوفوا هنايا انها لوفوغوني بروميير فاز دو ملتيبليكاسيون كتكون في المرحله الجنينيه في الامبريون، فاز دو كروازمون كتكون بالنسبه لا نيسونس، حتى كتدخل ليفوسيت 1 حتى كتدخل في البروميير ديفيزيون عاد كيكون عندنا لا بيبرتي، يعني ان لا فاز دو ماتوراسيون كتوقع علينا ابتداء من لا بيبرتي، من ابتداء من البلوغ كيتحول لينا البويضه زوج البيضه ناضجه فاش كدير الاخصاب. الو دابا غادي ندوزو باش نكملو الشرح ديال الفوليكولوجينيز. الفوليكولوجينيز on n'a que à la fin de mitose ovogoniale quelques cellules somatiques formant une couche enveloppement chaque ovocyte jeune، يعني انه فاش كيتسالى لينا الانقسام البويضي، الانقسام ديال البويضات ديالنا فاش كيتسالى في النهايه ديالو بعض الخلايا الجسديه كيلكو سيلول سوماتيك كيكونوا واحد لاكوش، واحد الطبقه اللي كتلعب الدور ديال يعني كتلعب الدور ديال الغلاف، كدير لونفولوب ديال لوفوسيت جون، كتغلف لينا البويضات الصغيره. وهاد لا فوليكولوجينيز بحال اي ظاهره اخرى حتى هي عندها لي زيتا ديالها اللي كدوز منهم وغادي نشوفوهم هنايا. عندنا برومييرمون عندنا لا فوليكول بريمورديال او الجريب البدائي العربيه. Ce follicule là est composé d'un ovocyte 1 qui bloqué en prophase 1 et entourné par quelques cellules folliculaires aplatiques، يعني هاد لا فوليكول هذا كيتكون لينا من بويضه واحد اللي مبلوكيه في البروفاز 1، اللي تبلوكات لينا في البروفاز 1 في بروميير ديفيزيون دو ميوز، واللي كتكون محاطه ببعض الخلايا المسطحه، الخلايا الريبيه المسطحه ديال folliculaires aplaques. Et à la naissance, le nombre de follicules primordiaux est de 1 million par ovaire en moyenne chez l'espèce humaine، يعني أنه عند الولادة، يعني عند الجين بالنسبة للنوع البشري عند الولادة ديالهم كيكون هناك على الأقل كنسبة متوسطة كيكون عندهم 1 مليون ديال الجريبات البدائية بالنسبة لكل مبيض. عندنا البشري في الولادة ديالو، يعني عند الولادة ديالو كيكون عندهم كرقم متوسط لعدد الجريبات البدائية ديالهم كيكون هو 1 مليون جريب بدائي بالنسبة لكل مبيض. l'état الثاني لا دوزيام état c'est la follicule primaire أو الجريب الأساسي se caractérise par la taille de follicule qui augmente aussi par un gros ovocyte 1 dont la phase de prophase 1 est bloquée, une seule couche de cellules folliculaires cubiques, un zone pellicide entre l'ovocyte 1 et les cellules folliculaires, un tech indifférencié, une membrane de Slavjanski entre la tech indifférenciée et la zone folliculaire، يعني أن هاد الجريب الأساسي هذا كيتميز بالحجم الكبير ديال الجريب. هاد الجريب هذا اللي كيكبر لينا كيكبر عن طريق واحد البويضات كبيرة
ان غروس اوفوسيت ان، يعني الاوفوسيت ان البويضه واحد كتكون كبيره الشكل اللي كتأدي لغلق المرحله واحد. دونك la prophase 1 est bloquée. Une seule couche de cellules folliculaires يعني واحد يعني طبقة واحدة من الخلايا الجريبية المكعبة. واحد لا زون بوليسيد، زون دو بوليسيد كتكون ما بين لوفوسيت واحد البويضة واحد و لي سيلول فوليكولار ولا لي سيلول الخلايا الجريبة. وهاد لا زون بوليسيد تقدر تكون على شكل جليكوبروتيين مثلا. كتكون واحد لاتيك انديفيرونسيي، يعني مهم انا هاد لاتيك راني معرفتش تراديكسيون ديالها، داكشي علاش غادي نخدم بها هكا كسميه ككلمه، حيتاش فاش درتها مشيت نترادويها عطاتني شريك ما فهمتهاش. الوغ ان تيك انديفيرونسي يعني غير متميزه، هاد انديفيرونسي كتعني غير متميزه. واحد الغلاف ان ممبران دو سلافجانسكي، واحد الغلاف اللي كيسميوه غلاف سلافجانسكي كيكون ما بين هذيك لاتيك الغير متميز لاتيك انديفيرونسي والخلايا الجريبيه، كيكون ما بيناتهم. troisième étape c'est la follicule secondaire. الجريبات الثانويه، عند هاد الجريبه الثانويه هادي كيكون لو نومبر دو كوش دي سيلول فوليكولار est supérieur ou égal زوج، يعني الطبقات ديال الخلايا الجريبيه ديالهم كيكون يا كبر يا كيساوي زوج يا كبر من زوج، ما يقدرش يكون قل من زوج. و لونسومبل ديال هاد لي سيلول فوليكولار عند هاد الجريب الثانوي هذا كيتسمى بالغرانيولوزا. الغرانيولوزا هي جمع الخلايا الجريبيه. عند هاد الفوليكول سكوندير هذا لاتيك، هاد لاتيك اللي شفنا هنايا اللي قلنا انها غير متميزه بالنسبه للفوليكول بريمير، كتكون متميزه بالنسبه للفوليكول سكوندير. كيكون عندنا فيها زوج ديال لي تيك بيان ديستانكت، يعني متميزين بزاف محددين. عندنا هي الاولى كتكون انترن سيلولار والثانيه كتكون اكستر فيبروز، يعني الاولى خلويه داخليه كتكون بولار استروجين، والثانيه كتكون فيبروس وخارجيه يعني فيبروس. عرفتش ما بقيتش عاقله بالضبط على العربيه ديالها، على الترجمه ديالها. غندوزو للكاتريام. عندنا لو فوليكول تيتريير او لا كافيتير. هاد لو فوليكول هذا بريسك اتاندر سا تاي il change la de forme pour devenir ovalaire، يعني انه هاد الجريب عند هاد الجريب التتريير فاش كيوصل الحجم الناضج ديالو تقريبا كيبدا يغير الشكل ديالو، كيدير تغيير في الشكل ديالو في البنيه ديالو باش يصبح بيضاوي الشكل، كيولي بيضاوي. l'ovocyte 1 est très volumineux et migre dans une région épaisse de la granulosa pour devenir excentrique dite la cumulus oforus. يعني ان اللوفوسيت واحد بالنسبه للفوليكول تيرتيير ولا دو كافيتير كتكون كبيره بزاف، كتعمر كتشغل منطقه مهمه، منطقه كبيره من الغرانيولوزا، كتعمر واحد النسبه كبيره من الغرانيولوزا باش كتولي لينا هكذا غريبه الاطوار، كتولي غريبه الاطوار. وهذا الشيء علاش كنسميوها الكومولوس اوفوروس. Dans la granulosa apparaissent des lacunes remplies de liquide folliculaire، يعني في الداخل ديال الجرانيولوزا كتكون اوجه قصور، كتكون بعض المقصورات كيكونوا عامرين بالسوائل المساميه او السوائل الجريبيه عفوا. les cellules de la tête interne sont capables d'excréter les estrogènes، يعني ان هاد لاتيك انترن هادي كيكون عندها خلايا اللي قادرين انهم يخرجوا الاستروجين. Le follicule, ندوزو la follicule mère, follicule de Graaff, qu'il atteint sa taille mature qui est de l'ordre de 2,5 cm، يعني
انه هنايا الحجم ديال الجريب كيكبر، كيصبح ناضج، وكيوصل لينا ل2.5 سنتيمتر. Les laquins fusionnant en une grande et unique vacuole, dite l'intrus folliculaire, qui remplit de liquide folliculaire. يعني الفجوات يندمجوا بيناتهم باش يندمجوا بيناتهم في واحد الفراغ واحد كيكون عندنا واحد الفاكوي اونيك واحده، وكيكون كبير وكيكون عجيب اولا فريد من النوع ديالو، كنسميوه لانتروم فوليكولير. هاد لانتروم فوليكولير رامبلي دو ليكيد فوليكولير. قلنا انه هاد لانتروم فوليكولير رامبلي دو ليكيد فوليكولير، يعني كيعمر بالسائل المنوي. لو ليكيد فوليكولير هو السائل المنوي كيعمر في هاد لي زانتروم فوليكولير. Le première assise du cumulus operus plaqué contre la zone pellucide et se différencier en une corona radiata. يعني أن المقعد الأول من الكوميلوس اوفيروس بلاكي يعني كيطلع كيكون ضد لا زون بيلوسيد، باش يتميز لينا في واحد الكورونا غادياتا، واحد العضو كيتسمى الكورونا غادياتا. Et avant l'ovulation, l'ovocyte 1 achève sa division réductionnelle et donne l'ovocyte 2. L'ovocyte 2 qui est alloïde et qui est bloqué en métaphase 2. Et le premier globule polaire va libérer. Ce globule polaire qui demeure peu à partir dans la zone pellucide. يعني أنه الإباضة قبل من الإباضة البويضات واحد كتكمل التخفيف ديالها، يعني كتكمل الانقسامات ديالها باش تعطينا بويضة زوج. هاد البويضة زوج كتكون أحادية الصيغة الصبغية واللي كتبلوكا لينا في الميتافاز زوج. هادشي شرحنا قبيله، كتبلوكا في الميتافاز زوج وكيتحرر معها واحد الجسم قطبي اولي بروميير غلوبول بولير. هاد الغلوبول بولير من بعد كيتحرر واللي كتضل مظاهره قليلا كديمور ابارتير في لا زون بوليسيد، كتبقى في لا زون بوليسيد. غادي ندوزو هنايا عندنا sous l'influence d'une décharge de LH et FSH élaborée par l'antéhypophyse, sous l'influence d'une décharge de LH et le FSH élaborée par l'antéhypophyse et les forces exercées par le liquide folliculaire, l'ovocyte zouj, la zone pellucide, le corona radiata et quelques cellules de cumulus ovorus sont explosées hors de l'ovaire pour tomber dans le tiers externe de l'oviducte par l'intermédiaire de pavillon. C'est l'ovulation، يعني أنه تحت فاش كيكون عندنا التأثير ديال التحرير أو تصريف ال LH و FSH اللي كتوضع لنا قبل من قبل الانحلال ديال مضاد الفتحة والقوى، يعني القوة اللي كتمارس علينا السوائل المنوية أو السوائل الجريبية. البويضة زوج زائد المنطقة القشرية زائد الكورونا رادياتا بالإضافة لبعض الخلايا اللي كيكونوا عندنا في الكوميلوس اوفوروس. الكوميلوس اوفوروس كيتضربوا يعني كيخرجوا خارج المبيض باش يسقطوا لنا، كيطيحوا في الثلث الخارجي من البيض. pour tomber le tiers externe de l'oviducte بواسطة واحد الانترميديير بافيلون، واحد الجناح. هاد المرحلة هذه هي الإباضة، فاش تخرج لينا لافوسيت زوج فاش كتحرر لينا لافوسيت زوج مع لي زوطخ اورغان. كندوزو الفوليكول ديريزونت.
لا فوليكول ديزونت اولا الجريب الناحل كيكون عندنا ابري لوفولوسيون لو ريست du follicule de grave se transformant en follicule دايز. يعني هاد لو فوليكول دايز كيتكون لينا من بعد الاباضه فاش الجريب الباقي ديال الجريبات ديال الكراف كيتحول لنا لجريب مزعج فوليكول دايزون. لو كور جون او الجسم الاصفر سو فات يعني كون لي فوليكول اللي كيكون عندنا في هاد لو كور جون لو فوليكول دايزون سو cicatrice formant ainsi une onde de grain temporaire. ديت لو كور جون يعني انه الجريب الناحل او المزعج كيلتئم يعني كيتجمع باش يعطينا واحد كيشكل غدد صماء مؤقته. هاد الغدد الصماء مؤقته كنسميوها بالجسم الاصفر او لو كور جون. Après, les cellules de la granulosa du corps jaune deviennent lutéales, capables de synthétiser la progestérone. يعني أنه من بعد تكوين ديك الغدد الصماء أو الجسم الأصفر الخلايا الحبيبية اللي سيلول دو غرانيلوزا اللي كيكونوا داخل هذا الجسم الأصفر اللي كيتكون لينا كتصبح قادرة باش تعطينا هرمون الاستروجين. Les cellules, après, les cellules de la latex interne synthétisant toujours les estrogènes. يعني هاد latex interne هادي ديما الخلايا ديالها كيعطيونا الاستروجين. Le corps jaune peut évoluer de deux manières différentes. يعني هاد الجسم الأصفر هذا كيتطور بجوج ديال الطرق. في l'absence ديال la fécondation et le cas de la fécondation. يعني فاش ما كتكون عندناش fécondation لا l'absence de fécondation le corps jaune est dit progestatif. Sa durée de vie est 14 يوم. كيكون عند المدة ديال الحياة ديالو 14 يوم ومن بعد كيديسباريت il va disparaître وكيتسمى البروجستاتيف. في الكا ديال لا ديفيرونس ديال الفيكونداسيون في لو كا ديال لا فيكونداسيون الكور جون ديت جيستاتيف sa durée de vie 3 mois. يعني انه في هاد الحساب الجسم الاصفر يقدر يبقى عندنا حتى 3 شهور. Après, il dégénère le relais de la synthèse des stéroïdes est pris par les cellules du sein cytotrophoblast du placenta. المهم دي مول لي طوالين كيوقع عندي معاهم مشكل. المهم من بعد هذاك لو كور جون اللي عندنا كنهضروا عليه كيتحلل ويتحرك في ستيرويد. يعني يتحرك لتركيب الستيرويد سانتيز ستيرويد وسط خلايا الأورما près des cellules du syncytiotrophoblaste العادية الخلوية المشيمية. يعني كتكون عندها علاقة بالمشيمة. هاد المشيمة هذه هي واحد التسو اللي كيكومبوزي البلاسونتا كتكون في البلانتا. قلنا ان الكور ديجينير كيتحلل وكيترتبط بلا سانتيز ديال الستيرويد بتشكل الستيرويد وقت دي سيل دو سانسيتيوتروفوبلاست كيكونوا في البلاسونتا. من بعدها كيكون عندنا لو كوربونش او الجسم الابيض نسميوه عاوتاني الكوربس البيكان كيكون دون لوفير. La dégénérescence du corps jaune gestatif ou progestatif donne le corps blanc qui sera phagocyté par les cellules phagositaires de l'ovaire. يعني أنه داخل المابض في المابض كيكون عندنا واحد التنكس ديال الجسم. المابض يؤدي تنكس الجسم الأصفر إلى ظهور الجسم الأبيض. فاش كيمشي الجسم الأصفر كيعطينا جسم أبيض فاش كيتلاشى
اللي كيتم البلعمه ديالو. هذا الجسم الابيض كتم البلعمه ديالو من طرف الخلايا البنعميه اللي كتكون في المبيض. استعملت كلمة تنكس، يعني تعني تغير في الأنسجة وشكل نشاطها ووظيفتها. كينقصو، يعني فاش كتنقص الوظيفة ديال الجسم الأصفر والنشاط ديالو كيتبدلو الأنسجة ديالو، كيتكون لينا جسم أبيض. هذا الجسم الأبيض كتبلعمه ديالو بواسطة خلايا بلعمية موجودة في المبيض. ندوزو للكونترول نيورو اندوكرينيان. بالنسبة للجوجوز شحال بقى لينا، باقا واحد شويه. المهم فهاد لو كونترول نيورو اندوكرينيان durant le premier jour de cycle, l'hypothalamus sécrète des petites quantités de GnRH et l'obus intérieur de l'hypophyse produit de le FSH. يعني في الايام الاولى ديال الدوره المبيضيه بطبيعه الحال لو سيكل اوفاريان، يعني الدوره تاع الرحم. في دوره الرحم كيتم لنا افراز الوطاء، كيكون عندنا افراز الوطاء بكميات صغيره من الوطاء. كيدير الافراز ديال بعض الكميات صغيره من GnRH. والفصل الامامي اللوب انتيريور دو لوبوفيس من الغده النخاميه، الفصل الاولي من الغده النخاميه كيعطينا الاف اس اش. ليبوتالاموس كيعطينا الوطاء، كيعطي